سلام حبيباتي، معكم الدقالمة. أنا اليوم عملت لكم بريوش خفيف ومورق روعة، والطريقة سهلة حبيباتي. تخدموه في 5 دقائق. شوفوا الطريقة تاعو، هو جا روعة روعة حبيباتي. درك انا نهز لكم حبه باه تشوفوا القوام تاعو، هو جا طري وخفيف ومورق. هاي الصورة تبين لكم. درك نروحوا مع المقادير حبيباتي. انا عندي كاس حليب دافئ، وعندي 2 ملاعق تسكر، ودي ملعقة كبيرة تاع خميرة، وعندي ربع تاع كاس تاع زيت، وعندي ملعقة صغيرة تاع ملح. ونخلط المكونات تاعي. انا normalement نحط فيه بياض بيضة، والصفار نقعد نصفر به من بعد، نسيت ما حطيتش، وهو جا بصح هكا وجا مليح على الكيف. انا حطيت 2 كيسان تاع فرينه، وهذا الكاس الثالث. دركا نبدا نعجن فيها، نلم فيها مش نعجن فيها حبيباتي. دركا انا كي نلمها، انا جاني هكا القوام تاعها مليح. لازم تعملوها طرية باه يطلع معاكم ويجيكم خفيف. انا قعد لي نصف كاس تاع فرينه. دركا كي طلعت معايا نبدا نخدم فيها. انا نحي لها هذا الكيس ونبدا نخدم. تابعونا حبيباتي للاخير باه تستفادوا، وما تنساوناش j'aime فضلا وليس امرا. درك انا حطيت الفرينة خاطر العجينة تاعي طرية بزاف باه ما تلصقليش، ونبدا نخبز فيها. بالطريقة دي حبيباتي. درك انا كي نخبزها، اني خبزتها كملتها. درك نقصها معاكم. انا قصيتها هكا على النصف، ونزيد نقصها على النصف الاخر، ونولي نقصها هكا قطع. درك انا كي كملتهم، انا عندي شيكولا هذه. انتم اعملوا اي نوعية عندكم تاع شيكولا حبيباتي. ودرك انا نخبزها هكا شوي ونبدا نقص فيها. انا قصيتها من ومن، وزيد قص لها في الوسط، وما تكبروش القصان تاعكم باه ما تخرج لكمش الشيكولا. دركا كي حطيت الشيكولا نبدا نرولي فيها بالطريقة دي، وبعد نعمل لها قليل تاع الماء ونقفلها بالطريقة دي. شوفوا حبيباتي، هي الطريقة سهلة وتقدروا تعملوها. انا نقعد هيك نخبز فيها، نزيد نعمل لكم حبه واحدة خلاف حتى تطول معايا الحبة. ونبدا نقص واحد، نقصها منه ومنه، نزيد نقص في الوسط كما قلت لكم. ما تكبروش القصة نتاعكم باه ما تخرجش من هنا الشيكولا. ونقلبها هيك، نقفل عليها ونولي ندور. ودرك انا هاني قفلت عليها. اعملوا لها قليل تاع الماء حبيباتي باه ما تملص معاكم. وهذا الشكل تاعها النهائي. انا عندي صفار بيضة وحطيت فيه القليل من الحليب ونخلط مليح، وبعد نولي نصفر فيهم. انا دركا نصفرهم الكل. انا في الوقت هذا شعلت ال four حبيباتي باه نحطهم يطيبوا. دركا كي طابوا معايا هاهم شوفوا هما جاو خفاف ومورقين وجاو روعه. تابعونا. انا الحقيقة لهنا حرقتني، ما قدرتش باه نحكمها مليح. شوفوا حبيباتي هو جا خفيف وجا طري وجا مورق من الداخل. تابعونا. دركا حبيباتي انا دركا عندي شيكولا، درك نعمل له شيكولا من الفوق، والتزيين اختياري، تحبوا تعملوا شيكولا تحبوا لا. هي بالشيكولا بالطريقة دي الاولاد يحبوا الحوايج هادوم. شوفوا حبيباتي هما جاو ملاح وجاو روعه. درك انا نقدمهم لكم باه تشوفوا هما جاو روعه روعه. تابعونا حبيباتي للاخير باه تستفادوا، ما تنساوناش ال j'aime. الى اللقاء، الى الفيديو القادم ان شاء الله.